السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل ما نبداو القصة تاعنا ما تنساوش تصلوا على النبي وديروا j'aime و abonner، partage، commentaire. مسحت لها دموعها وقلت لها روحي اغسلي وجهك ورقدي تريحي، حاجة ما تستاهل تطيحي صحتك على جالها. هنا جا أيمن وزياد، شفتوا غمزلو، جا شد بثينة من يدها وداها وراح. وهذاك جا ليا مرتي وانتي عليها راكي تبكي، غاضتني. قلت له بثينة مسكينة، شفت كيفاش كانت تتحلل فيه. قال لي تستاهل. انا من الاول قلت لها خليك منه، صح ايمن نبغيه ودايرو كخويا، بصح تاع نساء ماهوش مسؤول ويتبع غير الخامجة لاختها، في حياته ما طاحش في بنت الفاميليا، ونهار طاح فيها وتزوج راهو غبنها. يا البنات روحوا شدوني، ارواحوا يا ربي، واشنو هذه المصيبة اللي طاحت عليا؟ راك تسمعوا واش راهو يقول. انا هذا كيفاش نقوله باللي كنت مع وليد عمك، انا عندي الحق. مزية ما هدرتش، مزية شافني غايسه ونخمم، اجبدني ليه وعنقني ويحنن عليا مسكين ويمسح على ظهري. وشحال غاضني، ما يستاهلنيش من تالي، هو خير مني، يا كان غير يديرني بين يديه نذوب. شميت ريحته ودخلت راسي في صدره، قال لي نديك تشوفي داري. هزيت له براسي ايه. خلاص دخت اليوم، عقل باش نخمم ما عنديش، لازم نريح ونجمع افكاري. جبدني من يدي ويمشي فيا حتى لدارهم. هنا كانت الدار هذيك تهبل، هما عندهم حوش كبير وولد العمومية كامل كل واحد دارو. فتح الباب ودخلني تحت، قسمها نص جراج ونص الاخر بيوت. طلعني لفوق كامل بيوت، بصح مازال ماهوش مسبوغين، mais الفصالة تهبل تهبل. قال لي مع الاول نعيشو في دار مع يما، غير نكمل كلش نروح لوحدنا. هنا واش رايك؟ قلت له ايه كيما تحب. قال لي عجباتك قولي لي، عبري نادية على راكي ساكته. قلت له شابه بزاف والله عجبتني. رحت للكوزينه كانت مخدومة تهبل. قال لي هنا ديري لي البغرير البنين من يديك كيما تاع الخطرة اللي فاتت، وباس لي يديا. فتح الفريشيدير، جبد ال jus وفرغ لي كاس وقال لي شربيه بالك تفطني ما كيش حاطه معايا كامل. كان فرحان ويهدر ويضحك ويدور، شادني من يدي ويوري لي وشحال ندمت على ايمن، واش اداني نخرج معاه من الاول ونخلي روحي صافية، نقول الحق وما نكذبش. انا ايمن ما توشنيش كامل والو، ما كنتش نخليه، بصح ركبت ودخلت وخرجت معاه. هذا الشي غلط على بالي، وراني نخلص فيه ال double اليوم بالذات. كي شفت بثينة كيفاش تحلل فيه قتلتني وقتلني تأنيب الضمير. شوفوا هنا داني لل chambre فيها البنك تاعو، وقال لي des fois نرقد هنا وحدي كي نحب نريح مع راسي. paquet دخان مرمي في القاعة والسروال تاعو معلقوه في الباب. قعدت ندور، فتحت الخزانة صغيرة دايرها ونقلب، رفدت البارفان تاعو درت منها. هو سمع الحس خرج، قال لي شوف شكون ونجي. راح يطل وانا رفدت التريكو تاعو ونشم فيه، مخدتو عنقتها وتكسلت. غير دخل خزر فيا وتبسم وجاي يمشي لعندي، اطلق روحه فوقي وقال لي نبوسك شوي قبل ما تروحي، يشوفك كاش واحد معايا يخرجوا فيك الهدرة والعرس مازال حنونتي. يا قلت له علاه راك تحاوز فيا، خليني حابة نريح معاك شوي. قال لي لو كان نلقى كيفاش نخليك هنا معايا ما نبعثكش، بصح عمري لازم تروحي. خالك الصباح مديت له كلمة ما نشوفكش هكذاك، هو ما قدرتش نشد روحي وجيت ليك. بوسي راجلك وروحي تركتي تريح مرتي يا ربي شهر وتكوني في داري. هو يهدر معايا وانا في عالم اخر، نخزر في تفاصيل وجهه شواربه كيفاش يزغدو كي يهدر، من يقول لي مرتي وعمري نذوب، وهذيك la voix تاعو على بالي غلط. قعدت ساكته ونشوف فيه، يبقى راجل وغريزته تمشيه. طلق روحو في دقيقة، حسيت غير بشواربو على شواربي ويدي حاوطوني، وك الشيطان كي يحضر صعيب صعيب. دقيقة هذيك نسينا رواحنا وين رانا في زوج، رحنا فيها مع الاول كان غير، ومن بعد هبط خليته ودخلت معاهم. من بعد حسيت بيديه في حوايجي، انا ثم تقول واحد ضربني بكف. قال لي واش راك ديري؟ جيت نبعد روحي السيد لصق فيا، ما كان جايب خبر. قلت له زياد نوض بعد خلاص حبيبي خلي للعرس. قال لي خليني انتي جيتي ليا. كان يهدر وما هو جايب كامل الخبر. كي بديت نطبع فيه بيديا حكمهم لي. شوفوا زياد هذاك رزين راح. وجا واحد خلاف في بلاصتو ما عرفتوش وخفت منه، قعدت نطبع فيه ما حبيتش نحبس له، حتى سمعنا الباب كيفاش يدقدق ويماها تعيط افتح الباب افتح الباب زياد راكم هنا على بالي هنا. تقول واحد جبدوه ليا ناض يجري شغل خلع، اصلا قلت لكم ما كانش جايب الخبر. قعد يخزر فيا ومشوكي. ناديه اسمحي لي ماشي قصدي، انا كنت نبكي parce que وين كنت نطبع فيه زير لي على يدي وجعني. باش تفهموني ما صرا والو بيناتنا، يعني غير بوس برك، ما هبطش لتحت، بصح ديت خلعه ربي عالم بها. صح انا جيت ليه وما حبيتش نروح، من بعد تكاكيت لعمري. هنا هو يسكت فيا ومخلوع اكثر مني، مسكين ما توقعش ينسى روحه معايا، ويماه تدقدق علينا وتعيط عليه، وانا تخمامي وعقلي غير في خالي وجداتي وخالتي اللي دايرين فيا الثقة، surtout خالي نافع جا بين عينيا دقيقة هذيك مزية ربي استرني. واش داني انا؟ قال لي خلاص اسكتي يا عمري، ياك ما درت لك والو، بوستك برك، كالمي روحك، راح نفتح على يما راح تبهدلنا. راح جاب لي كاس ما شربت وخرج فتح عليها، سقمت روحي ونط من البنك. يا ودي تبهديله اللي ديتها نهار هذاك ما ننساهاش. دخلت مشوكيه تخزر فيا في البنك مسكينه عم بالها كش ما دار لي، ياك شفتي لا راكي تبكي ودرت لي بنت الناس واش درت لها؟ اهدر غدوه يسموك دير العرس غدوه. قالها يما ما كاين والو، واش بك تكلمي؟ علاه ترجف انت وجهك علاه راه احمر وهي لا راهي تبكي. يا حوجي وليد باباه وخذني في الطفلة قبل العرس، ماكش قادر تصبر؟ طفله امانه امانه عندنا يا ربي، وين ندير وجهي من جدها؟ يا تبهديلتك يا كريمة. قالها يما واش بيك؟ قلت لك ما درت لها والو ولا راكي تبكي، وجات ليا تعنك فيا يسجيك يا بنتي ياك ما دارلك والو، قولي الصح وما تكذبيش. قلت لها لا خالتي ما دار لي والو. قالت لي وعلاه راكي تبكي؟ هو الباب علاه طولتو وما فتحتو ليش؟ قالها يما كنا متدابزين برك بيني وبينها، قلت لك ما كان والو. قالت له اخرج عليا زياد، اخرج وجهك ما نشوفوش. هنا كان جاي ليا مسكين حوزته، خرج راحت وراه وسكرت الباب وجات ليا عنقتني وانا نبكي. تقولي لي علاه؟ نقول لكم حشمت منها تبهديله، شواربي منتفخين ومجروحين، نبان اللي كنت معاه في وضع ماشي مليح، وجهي قدامها ما لقيتش وين نديرو. هنا خزرت فيا وبدات تهدر يسجيك يا بنتي اللي صرا هنا من ما يخرج ما تحكي لهمش، ديري في روحك الهدرة. ايه قلت لها خالتي اصلا ما صرا والو. قالت لي يا بنتي شوفي حالتك كيفاش ما صرا والو، شواربك ورقبتك راكي تقول عضك كلب، يا كشفتي الطفل خرج لك باباه. يا بنتي واش جابك ليه في نص الليل؟ ما تزعفيش مني، لو كان جيتي بنتي بالبليغه نزرقك، هو راجل ما ينعابش، الهضرة تجي فيك انتي. قلت لها خالتي علاش واش درت انا ياك راجلي؟ قالت لي كيفاش واش درتي؟ لو كان ما جيتش لكم واش كان راح يصرى؟ الحمد لله شفتك ما كانش في فراشك. لقيت بثينه قالت لي راهي مع زياد، جيت نجري ليكم. حنونتي على بالي راكي مرتو ومفتح عليك، بصح الطفلة ما تمدش روحها قبل العرس، تعزز روحها. تخيلي لو كان دخل عليك هنا بعيد الشر، ربي ما كتبش بيناتكم ودبستو وحبستو ولا بعد الشر عليه، هو كش ما صرالو. لو كان كش ما صرالو وين تروحي؟ بتبهديله انتي واش تقولي لهم؟ يلوموك انتي، هو راجل يا حنونتي معروف يدير الحرام وما كانش اللي يقول فيه كلمة. المجتمع تاعنا يرد كلش على المراة. انا نعرفك بنتي فحله وعاقله ووليدي هو اللي ما يشدش روحه، بصح ماشي هكذا، ما بقى لكمش بزاف، شدوا فرفرتكم، هو شهر ويجوز وراكي في فراشو. علاه يسموها ليلة العمر؟ لازم تعيشيها، تصليو كيف كيف وتدعيو ربي يبارك لكم في زواجكم، ماشي هكذا. والراجل ديب يجي نهار وين يعايرك، صح وليدي ما يديرهاش ويبغيك، بصح هذا الزمان غاضتني عمري وعندها الحق. يا ربي انا على بالي بيه ونخلط فيه برك، يلصق يبقى راجل وشداني يا ربي، راني من الغلط الغلطة. مسحت لي دموعي وقالت لي انا ما قلتش هكذا باش نبكيك، لا راني نوعي فيك وعلى بالي عشتي حياتك وحدك وهكذاك خرجتي مرا ونص. ناضت وقالت لي يمشي نروحو قبل ما يخرج كاش واحد، نضت معاها direct خرجنا مع بعض. قلت لها خالتي وزياد وين راح؟ قالت لي في الدار، هذاك تاني عندي كلام نسمعه. رحت direct دخلت في فراشي، لقيت جداتي وخالتي وحتى وحيده في سابع نوم، غير حطيت راسي رقدت direct، ما حبيت نخمم في والو. الصباح فطنت عليهم يهدروا عند راسي، خالتي ويمات زياد يتفاهموا على العقد. وقتاه قالت لها السمانه الجاية نعقدوا لهم، وليدي ما قدرش يصبر. نضت صبحت عليهم ورحت غسلت وجهي. ساره وعزيزه ما كانش والحالة calme. قعدت مع وحيده، شربت الحليب بالقاطو العريش والمقروط، خملت معاهم الحالة ورحت المروة. قلت لها ديري لي صوغ لشعري، دارت لي مكياج لي خفيف ياك نحضروا صبوحي ونرجعوا. امينه راحت الحفافه ورجعت مسكينه وجهها كحل. قلت لها واش بيك؟ كلاطات بالبكا. قالت لي اسكتي يا ناديه، جوزت ليلة cauchemar. قلت لها لا حنونتي واش درلك؟ قالت لي الحلوف تاع الياس كي شاف ما كاش دم ضربني بالكف وقال لي وين راهي ال certificat تاعك. كي قلت له ما درتش قتلني بالكفوف. قلت لها يا لطيف وبالك عندك غشاء مطاطي وانتي علاه ما درتيهاش؟ قالت لي مع من نديرها يرحم باباك، ياك هربت من دارنا شكون يديني؟ حشمت نقول لهم واصلا نسيتها كامل. قال لي نديك للطبيب لكاش ما كاين اليوم اخرتك. اداني للسبيطار، كي شافتني الطبيبة عجبت بيه وما خلاتش فيه وقالت له الطفلة مازالت عذراء ما نسمحلوش. تشوفي كيفاش دار لي ودوك جاي يطلب في السماح. خلاص حبيت نرجع لدارنا، ندمت لي هربت على جهله، ندمت. كانت معنا وحيده وقلت لها استقوى عليك هذا وقيل، والله ونخرج ليه نوري له راجل قد الراجل ما يعرفش غشاء مطاطي جاهل. قالت لها خلاص خليه، انا اصلا كرهته من واش دار لي، ضربني بالكفوف خدودي مانيش حاسه بيهم. من بعد جاي يطلب السماح كشغل ما دار لي والو، وقال لي الغلطة تاعك علاش ما هدرتيليش انا وين نعرف. وحيده قالت لي ناديه شديني عليه خر ويجل شديني. مين كنا نحكيو هنا جات لينا بوثينة وديك التبسيمة من الطرف للطرف تمشي وتزغرت، جات تجري لينا تعنق وتبوس وتضحك. انا طحت عيني direct في رقبتها زرقاء. خزرت فينا وقالت لنا البنات شدوا رواحكم مليح، ايمن دخل عليا البارح. سمعتها عجوزتها كانت ورانا وتطلق واحدة الزغروطة الدار عدتها. راني فرحانة يا جدكم يا عمري، عشت واحد الليلة معاه ولا في الأحلام. كيفاش دالي ما كنتش حاطته هكذا، ما فهمتش زياد واش هدر معاه حتى تبدلت معاملته معايا. غير كمل قال لي سمحي لي راح نحاول نحبك ونمد فرصة لزواجنا. قلت لها يا عمري مبروك عليك فرحت لك. باركنا لها كامل. قالت لنا انا نروح لبنات اذا ما ودعتكمش سمحوا لي. وحيده قالت لها وين رايحة؟ كمل احكي لنا. قالت لها خليته راقد وجيت ليكم ينوض ما يلقانيش يزعف. تهدر وتضحك وفرحانه طايره. تسقسيوني ناديه واش حسيتي الدقيقة هذيك؟ ما حسيت بوالو، فرحت لها وتمنيت ربي يهنيها معاه. فات الصبوحي هذاك ورجعنا direct للدار. زياد ما حكيتش معاه parce que ما خلونيش كامل وحدي، حتى كي خرجت ما لقيتوش برا. يما قالت لي عنده خدمة راح بكري. غير رجعنا لولايتنا وحيده رحت لدارها وانا دخلت direct للدوش، دوشت مليح وخرجت. خالتي وصلها خالي لدارها وبقيت غير انا وجداتي. في الليل درت طعام عشا بالمرقه، طلعت الخالي لدارو لقيته يحسب في الدراهم. غير شافني عيط لي روحي خالو. رحت ليه قال لي شوفي بنتي هذو الدراهم ليك وغدوه نخرجك زيدي كملي جهاز وكلش واش بقالك. قلت له والله عندي يعطيك الصحة ماكش مقصر. قال لي ناديه واش هدرت، راكي بنتي ومسؤوليتي، الدراهم مدفوع ما تمسيهمش، نشري لك انا كلش، غدوه نديك كملي جهازك واشري لبسه شابه احضري بها العقد تاعك السمانه الجاية. قلت له ربي يخليك ليا. عنقته وشديت الدراهم وخرجت. رحت لشمبرتي حسبتهم لقيتهم بزاف، خبيتهم في صاكي وحكمت بلاصتي نخمم في زياد وفي عرسي ونتخيل زعما ليلتي معاه كيفاش الجوز. الخوف حكمني حتى عيط لي تقول حسبيه، ريبونديت عليه وسكت. يما حسيت بالحشمه، قولوا لي كي تبقاي بين يديه ما تحشميش دوك تحشمي. والله انا هكذا يا البنات des fois ما نجيبش الخبر واش راني ندير. قال لي هيه تبقاي ساكته ناديه. قلت له واش نقول؟ قال لي قولي لي توحشتك وقولي لي نحبك. يا انا من الدقيقة هذيك اللي كنتي بين يديا وانا النار شعله فيا ما صبرتش عليك. خالك راني مكره له حياته. قلت له يسموني في شهر نرفد، ما حبش بصح والله ما نطلقه حتى نديرك عندي. ثم به يريح مني. قلت له ايه حبيبي ياك من قبيل كنت عنده وقال لي السمانه الجاية تعقدي. قال لي هيه انا هدرت معاه وقلت له ناقد ما قدرتش نصبر. اسمعي اسمحي لي على الخطرة اللي فاتت والله ربي شاهد عليا من ويت النقص من جهتك. بصح ما نعرف كيفاه الشيطان لعب بعقلي. الدقيقة هذيك وانتي طبعتيني زدت شحنت عليك، بصح قلت له وجعتني ولا خفت منك. قال لي لا لا اياكي يا تخافي مني في الفراش، والله الدقيقة هذيك برك parce que قاومتيني وتقلقت sinon حنينه معاك انا. قلت له ايه على بالي حبيبي. قال لي هيه ويما واش قالت لك؟ قلت له زقيت عليا وقالت لي وليدي نعرفو كيما باباه. قال لي قولي والله لا هك قالت لك. قلت له هيه والله هكذا، بصح حشمت منها مت. ايه وانت؟ قال لي انا جات لي دارت لي درس وقالت لي انت ما تحافظش على الامانة. mais قلت له زياد والله عندها الحق. قال لي على بالي عمري على بالي، المهم انت وجدي لي روحك لعرسنا السمانه هذه، راني مسافر بعيد وما نقدرش نعيط لك نهار العقد، ان شاء الله ونتلاقاو. حكيت معاه شوية وكوبيت. فالسمانه هذيك تجري. في السمانه هذه جات ليا وحيده وحكيت لها واش صرا معايا في دار زياد، وقالت لي بالك تحكي له الماضي وفات خلاص، لو كان تحكي له يقول لك راهي دايرته في راسها. شوفي حنوتي، هذا ماهوش واحد براني تحكي له عليه، هذا وليد عمو وكيما خوه. سقسيني انا عليهم، ياك بكري كي كنت نقرا مع ايمن وزياد كان يشوفني معاه في الزنقة يبغي ياكلني، يقول لي صغير ايمن وراكي تلعبي له بعقله بعدي عليه. كان يحسب بلي انا نحوس عليه، ما على بالوش بلي ايمن اللي كان يجري ورايا يحبه بزاف. ردي بالك تغلطي وتحكي له حاجة فاتت وطويتي الصفحة خلاص. اصلا واش دخلوا في الماضي تاعك؟ هو راكي رايحة تعيشي معاهم قدام ايمن، ودير الخمار وين يكون قاعد انتي ما تدخليش، وعندك تحكي الكاش وحده فيهم كامل la famille وحده، والكلب ما ياكلش خوه. بلاكي تحكي اسرارك والماضي تاعك تكوني مظلومة يرجعوك ظالمه. عيشي حياتك مع راجلك، انسي كلش اللي جاز عليك ماشي قليل، انتي تستاهلي تفرحي. عنقتني مسكينه وانا هنا تخمم اللي كان في راسي راح، ريحت من هدرتها بزاف parce que في سمانه هذه جوزتها تخمام وغير نطلع ونهبط في هدرة زياد. انا يا البنات صح غلط، بصح ربي شاهد ايمن ما مسنيش والو، واللي تاكدت منها زياد هو الحب الحقيقي تاعي. ايمن معاه كان مين يقرب انا نجبد روحي، على عكس زياد اللي معاه انا ما نقدرش نشد روحي. حبيته، حبيت حنانته وكلش فيه ياتيريني من التالي، نتخيل روحي غير معاه في الفراش. اليوم العقد تاعي نضت الصباح لبست حجاب في البيج وخمار في ال marron foncé وصندالة talon beige في رجلي، درت ال vernis بيض في رجليا ويديا، ماكييت simple شوي concealer و rouge clair في شواربي وغسيل، درت خاتمي تاع ال fiançailles، رشيت من ريحتي وخرجت. ركبت مع خالي وجدي القدام وانا وحيدة اللور. جات معايا خالتي ورجلها ومسكينة خدمت لي القاطو. زياد السمانة هذه ما حكيتش معاه، كان خدام. غير وصلنا ثم نزلت من الطوموبيل، قابلني لابس سروال كحل جين وقمجة كحلة مزير عليه السمر، سمر تاعي اتيري بزاف، انا قدامه بيضة. des fois يقول لي نغير منك، اوكي العادة قرعة تاع الماء في يده صغيرة ما تخطيهش ورافد الورد في يده. قولي لي هذا كيفاش ما نعشقش فيه. سلم عليهم وباس راس جدي وجالية سلم عليا زوج، ماشي سلام لالا والله ما حشم ما والو، بسني زوج في خدودي وراح يكمل يزيد زوج حتى سبقوا خالي وقالوا واش شبعة ولا قلت لك ما تديرش هكذا قدامي. قالوا مرتي شكون يسالي؟ قالوا ما تقلقنيش زياد والله نحيها لك. قال له سي زهرك انا ثاني نحي لك. هو جاي يكمل وخالي قال له خلاص ما هدرناش. ضحكوا ودخلنا لداخل وفات العقد تاعي يهبل، سنيت انا وهو زعما يهبل فيا ما حبش، وقال لهم صبروا نزيد نخمم وفرحان طاير. خالي قال له تقلقني نبطل. خالتي ادت سنيوات تاع القاطو سربت ثم، وحتى هو جاب يماه فرحانة ميتة. غير كملنا بداو يزغرتو، وحيدة تزغرت وتبكي عليا وشحال حنينة. خالي نافع خسر فيها وقالها ماشي هنا سكري فمك حتى نرجعوا للدار وعوقي على روحك. وانا هنا تشوكيت فيها كيفاش سكتت. راحت وحيدة الواعرة وجات وحيدة العاقلة الكالم، قالت له ما يكون الا خاطرك وتبسمت من تحت لتحت. خالي نافع عرفت وليدها، قالها خلعتي الطفل، قالت له مدهولي، قالها خليه عندي خاف منك. انا وخالتي وعجوزتي وزياد قعدنا نخزروا فيهم وحالين وفهمنا. كي خرجنا قالوا لنا تروحوا تفطروا، جدي ما حبش كيما داروا له، قال لهم نرجع لداري. زياد قال لخالي خلي لي نادية نديها معايا وانا نرجعها ما تخافش عليها. خالي ما حبش وقالوا لا طريقة بعيدة وجدها ما يحبش ويدير له في السبايب. زياد راح لعجوزتي قالها يما اهدري معاها انتي يخليها معايا. ضحكتني عجوزتي قالت له لا لا حنوني سجيك وليدي، غير خلي الطفلة تروح لدارهم لا دير فيها كاش زبلة، نعس الطاوس ولا تدور لي بالحاج والله نعسكم انتوما. قالها يما انتي شكون قال لك عسينا نعس رواحنا انتي لهي مع بابا. قالت له شوف وليدي ما تخلطش فيا وخلي الطفلة على بالي راسك واش فيه، راك وليد كرشي. هو هنا تبسم وسكت. خالي ما حبش يخليني وحتى خالتي غمزت لي تاع ما تقعديش عيب. ايا ودعناهم ورجعنا لولايتنا. براء وليد وحيد طريق كامل يبكي وما حبش يسكت، كانت مازال ما قطعتلوش رضاعة يعني حوس يرضع وقيل. خالي نافع فهمه باللي جاع، كان يهدر معاه زعما يسكت فيه. وليدو واش بيك علاه تبكي، خلعتك ماماك ياك؟ هي قاعدة تهز فيه بالسيف لسكت. وصلنا للدار الليلة هذيك داروا عليا عشاء وصدقوا للجيران اللي ثم كامل. في الليل درت دوش ونحيت التعب وحكمت بلاصتي، حتى عيط لي زياد ريبونديت عليه واش مرتي مبروك علينا. قلت له سلمك راجلي. قال لي قولي صح ياك راكي فرحانة ناديه؟ قلت له بزاف، surtout كي شفتك كنت بزاف شباب مهبوله. قال لي خليتي زينك وتشوفي ليا، خسارة كنت ناوي نديك للدار نعنق مرتي شوي، خلوك في قلبي اديتي لي عقل اليوم. ضحكت وقلت له يماك فقت لك بصح. قال لي يما واعرة اسمعي الدار ما راحش نصورها لك حتى تجي وتشوفيها بعينك كيفاش جات، خدمت كلش كيما تحبي انتي. قلت له يا علاش حابة نشوف؟ قال لي ماما انا حابة نشوف. قلت له واش تشوف انت؟ قال لي نشوف كلش، صوري لي كلش ما نقولش لا. قلت له زياد حسيتك تبدلت كنت محترم. قال لي مازالني هكذاك بصح كل حاجة عندها وقت مرتي. حكيت معاه شوي ورقدت. جلست سمانه درت عرسي في الصاله، لبست تصديرتي كامل كراكو وخيطته ودرت معاه خيط الروح الله الله، وخيطت قفطان في البيج ثقيل وسقام لي دراهم، وخيطت ملحفه شاويه ثقيلة وشابه خيطتها عندهم وجابها لي خالي من ثم. الحاجة عزيزه قالت لي لازم تتصدري بها، شعري انا صفر ومخلط مع ال marron ما حبيتش نخلط فيه. عرسي جازي يهبل يهبل. جات امينه جابها الياس وحضرت حتى بسمه مع يماها جات، وعجوزتي جابها زياد وراح كنت حابة نشوفه ما خلونيش. تصدرت ومع كل لبسه غنية، وكي داروا لي غنية تاع افرحي لي يا لميمه هنا غلبوني الدموع وغاضتني عمري وحيده ويا وحيده واش نحكي عليها واش نخلي. تعرفوها جريت في عرسي وقفت معايا وقفه تاع الاخت، لا من جهازي ولا تصديرتي ما خلتنيش دقيقة وحدي. وليدها حطته على يمات بسمه، اصلا هو يحبها ويسكت عندها، وجات ليا قامت بيا وبالعرس يد بيد معاهم تقول عرس اختها وحيده قد ما نحكي عليها خيرها ما نوفيهش. بالك لو كان اختي ما تديرليش واش دارت هي. وباش ما نكذبش عليكم حتى بسمه وقفت معايا ولاحظتها لاصقه في جداتي وتربح لها في الملحة، تعنك وتبوس وتشطح معاها. والتاليه قالت لها معليش نعيط لك يما. خالتي شبعت ضحك وقالت لي الناس يطبقوا الراجل قبل، وهي قالت لك نبدا بالعجوز. وحيده قالت لها حتى يطبقها مع العشية. دخلوا خواليه في زوج شطحوا معايا. خالي نافع فرحان وطاير تشوفوه تنخلعوا بلا البنات اللي كحلوا فيه، رفد وليد وحيده ويشطح معاه. وخالي الكبير مرته لاصقه فيه وما طلكتوش. قالت لي كثروا العزبات في الصاله نخاف عليه. صراحة انا خوالي شابين بزاف وخارجين لجدتي. نسيت ما قلتلكمش كي داروا اغنية شاويه نوضتني يمات زياد وشطحت معاها، ومروه حتى هي جات كانت تتصور فينا. تليفوني زياد تقول حكموا الكلب يعيط ويبعث لي message مرتي تصوري وبعتيلي نشوفك كيفاش خرجتي، حابة نجي ليك وين راكي ربوندي. ميساجات هذو كامل وانا ما رجعتلوش. كنت لاتيا هو هبل هبل. عشيناهم بكري ورجعوا مع العشية لولايتهم. انا هنا طلقت روحي في الشامبرا اللي كنت نبدل فيها ورميت هذاك ال talon وكسلت رجليا. ياه واحد الراحة حسيت بيها. تحررت شفت قرعه ما باردة فتحتها وفرغتها فوق رجليا، حسيت النار شاعله فيهم. عين ال talon انا مانيش مولفه بيه. خملوا كلش ورجعنا. ركبت انا كالعادة مع خالي نافع direct للدار. حكمت تليفون شعلته، انا شفت ميساجات زياد. بلا ما نروبوندي عليه بعث له les photos و les vidéos تاعي تاع الشطيح كامل. في الدقيقة هذيك شافهم واحد 5 دقائق ويصوني تليفون في يدي. ريبونديت عليه بالنعاس: oui عمري. قال لي: هذا وين نادية؟ من الصباح نعيط لك. قلت له: والله ما شفته، كنت 3 مع العرس. قول لي عجبوك les photos؟ قال لي: شعلتيني ليل ليل، ماشي غير عجبتيني، واش داروا لك هكذاك رجعوك مهرج؟ قلت له: من نيتك زياد؟ قال لي: عمري نتمسخر، فتنة كنتي، لو كان غير دخلت عندك من الثقة ونبوس شوي ونروح. قلت له: حتى انا حبيتك تجي تشوفني. قال لي: عمري على بالك واش راني ندير؟ قلت له: لا لا، ما على باليش، قولي. قال لي: راني نهدر معاك ونضمي في واحد الفوتو تاعك من جهة ال ويا. قلت له: شحال ما تحشمش. قال لي: علاه نحشم؟ رزقي. قلت له: على بالي، بصح ما تقولها ليش في وجهي، وزيد قلت لك ما تزيدش تقول اسمها، قول تاعك نفهم وحدي. قال لي: لا لا، نحب نقول الاسم انا، زعما تحشمي، وداك النهار قريب كليتيني، لو كان ماشي يما سلكتني منك. شوفوا هو يهدر وانا حبيت نرقد، عييت يا ناس. هو من شافني ساكتة عن باله عجبني الحال، السيد راح فيها وبدا يخسر في الهدرة، نديرو كذا وكذا، وفي الليل كنجي لبسي لي كذا واستقبليني على الباب. المهم كارثة وصاي. تاليا قال لي: سموك ترقدي عريانة معايا، وحتى وندابزو حقا ما نسمحش فيه، الفريش ما دخلوش في مشاكلنا عمري. قلت له: ايه حبيبي عندك الحق. قال لي: صحة، نزيد نكمل، ما تخلطيش فيها، نحب ريحتها طبيعية. شوفوا هنا خلاص حشمت مت وجهي، لو كان تشوفوه ما تعقلونيش، وما جبتش خبر، كوبيت عليه وطفيت التليفون وتقعدت في بلاصتي ونعاود في هدرته، وشحال خامج ويا كارثة الراجل هذا، يهدر ويسمي في الصوالح اللي في المرا بالاسم. الصباح نضت تفكرت هدرته تاع البارح، شعلت تليفوني وبدا الماسنجر يصوني، ميساجات من عنده غير تطيح وسب، parce que طفيت له تليفون. شوفوا زياد يطيح فمو خامج بكل كلام، يسب بكل الانواع. عيط له، درت روحي مريضه وقلت له طفالي تليفون والله ما بلعاني. قال لي: كوبيتي عليا ناديه ياك؟ على بالي ما عجبتكش هدرتي، راجلك انا وش بيك؟ قلت له: ما كوبيتش، اطفى وحده وكنت عيانه رقدت وخليته. قال لي: يسمى انا شاعله عليك وانتي راقده، صح صح ما عليهش. وكوب عليا زعما زعف، ودوكا هذا من نيتو كيفاش نديرلو؟ زعف وشحال صامت. درت الشغل وغسلت معاهم الماعين وسيقنا الدار، غير كملنا كلش راحوا اللي كانوا بايتين. خالتي قالت لي: اليوم نخملوا القش كامل في الفاليزات. قعدت انا وخالتي وحيده ومرت خالي الكبير، خملوه لي الله الله وستفوا لي كلش. كي بديت نشوف فيه شحال كنت نشريه كنت نحس راني كثر، كي خملناه تقولي الحوايج نقصوا، بصح هذا هو الجهاز، قد ما تشري كشغل ما شريتيش. انا الحاجة المليحه درت الذهب بزاف، خالي شرالي، جدي ما تتراهم الجداتي شراتلي، خالي الكبير حتى هو شرالي، وخالتي مسكينه والله غير عاونتني بزاف. في الليل عيط لي السي زياد زعما مشنف، بصح يعيط ويسكت ما يهدرش، يحب كي نحلو. بديت نحلل فيه كي زعما تصالحنا وراح له زعف. قال لي: عمري نكملوا ونحبسنا البارح، ويا في قلبي ما تنساش انت والو. شوفوا انا نحب نكون معاه، بصح في الهدرة تجيني الحشمة. قال لي: مرتي اليوم شريت لك صوالح. قلت له: واشنو هادو؟ صور لي. قال لي: دوك نبعث لك فوتو واحدة والاخرين خليهم حتى كي تجي عندي وشوفيهم. البنات انا تحمست عمالي كشمه حاجة شابه، حتى وصلني فوتو، استغفر الله يا ربي، قد ما نوصفها ما تتوصفش. واحدة اللبسة غير عقاقش وخيوط خيوط خيوط، وفيها عقاش جهة الصدر وعقاش تحت. كيما الراجل هذا يحوس يهبلني، انا مانيش هكذا البنات، صح معاه نذوب ونحب نكون معاه وكلش، بصح ماشي لبسه كيما هذه تبان تعق. عنده واحد style يحبوه غير تاع تسوفيج. كي شافني اسكت، قال لي: ها عمري واش عجبوك؟ على بالي ما تحشميش مرتي مني من الاول هكذا، بصح من بعد تولي انتي تحبي وترجعي لبستهم وتجري ورايا بيهم. يا قلت له في قلبي كون غير تسكت. تخيلت روحي لبستهم وهو هارب وانا نجري من وراه. الليلة هذيك بيت يشعر لي راح زياد العاقل وجا المسوفج. كي شافني ما حبيتش نتعمق معاه، قال لي: صاي بدلو sujet عمري. انا فرحت وقلت اخيرا جا الفرج. parce que خلعني، قاعد يتنهد ويتنفس، حتى قال لي شحال حابة نجيبو ذراري، قلت له نجيبو زوج برك، هو يطير فيا، ما ندمرش انا على طفل، نجيبو 4 ونكبروهم مع بعض. خلعني. ايه عمري، قلت له بعقلك ياك راني نسمع فيك. قال لي ايه بصح عام الاول نشبعوا من بعضانا خير. قلت له ايه صح، حتى انا حابة العام الاول نجوزه غير انا وانت. واش يقول لي في ميسكم؟ بصح ناديه الدراري كيفاش نجيبوهم؟ زياد قلت له ماشي هذا وين قلت لي نبدلوا ال sujet. قال لي قولي لي كيفاش نجيبوهم ونبدلوه، قولي لي غير هذه برك. يا وهبل بالسيف حاب يهدر في هذاك الشيء. درت روحي عييت ومرضت ونعست وكوبيت عليه خليته يغلي. ايامات راهي تجري. قشي كيما اليوم داوه مع صباح بكري باش يروحوا ويرجعوا. راحت وحيده وخالتي وخالو نافع وجداتي ومرت خالي الكبير وبنات من la famille تاع ماما، وحتى نسيم وليد عمي راح معاهم. وحقا في عرسي جاب جداتي مسكينه مريضه، كي راحوا انا خلاو عندي ذراري شديت لهم ولادهم. مين جاو جدتي فرحانة طايره، قالت لي يا سعد بنتي بهذيك العجوز بسلم الله ما شاء الله تتحط على الجرح يبرى. جداتي تموت على عجوزتي، وحتى خالتي جات تحكي لي وقالت لي الله يبارك ديك الدار كيفاش دايرة، ولا عجوزتك استقبلتنا بالطبع وتجري وتحوس غير على راحتنا. وزياد خالتي شفتيه؟ قالت لي ايه الطفل هذاك وشحال راجل، جا سلم على يما وبس راسها، وكيفاش كبروا بينا الله يبارك عليهم. ما عندي ما نقول البنات، انا فرحت وال moral طلع لي واحد الشعور، كنت خايفة بزاف من هذيك عزيزه والله اللفعه تاع ساره كاش ما يديروا لي مشاكل، والله خالي نافع يبطل direct. بصح الحمد لله جزت سلامات. وحيده من اللي دخلت طول زغرت ما حبتش تسكت. قالت لي لو كان نحكي لك واش درت، قلت لها واش درتي؟ قالت لي كي كانوا يخملوا لك في قشك دخلت ساره هذيك تحوس تشوف الدار، وكانوا نسا بزاف وتطبع. دخلت انا في وسطهم، حكمتها بواحد القرصه من ترمتها فحمتها، ودرت روحي ماشي انا ويا انك لطيت بالضحك وما فقتلكش. قلت لها، قالت لي مع الاول خزرت ومن بعد فقت لي، حمرت فيها عينيا، سكتت وخافتني. قلت لها غزيتي لها الشح فيها. وحيده قعدت معايا ما راحتش. العشية هدرت مع زياد قال لي صح مرتي عندك واحد ال goût في les deux pièces. قلت له عجبوك هذوك كامل شريتهم على جالك، نلبس هذوك المهم ما نلبسش العقاش اللي شريته. قال لي صار شوفي هكذاك، هذاك هو الصح، نسمح في الماء ما نشربش وهذوك ما نسمحش فيهم حبيبي. قلت له نلبس نويزات خير. قال لي لا لا انا نعرف ما يأثرنيش بزاف، نبغي هذوك. كي شافني سكت قال لي معليش ديري رايك تجي عندي نلبسهم لك سيف. جازت السمانه هذيك غير جري، نهار راني عند ال coiffeuse ونهار عند خياطة ونهار في الحمام. المهم بدقيقة تالي لقيت صوالح خاصيني شريتهم. رحت للحمام مع خالتي ومرت خالي وحيده، وحتى بسمه جات عرضتها جداتي. درت حمام الله الله، خرجت حمرا من ثم، صغرتوا عليا وغناولي وبكاو معايا. المهم راكم تعرفوا الاجواء. رجعت للدار كيما غدوه عرسي، داروا لي الحنة في يديا، وزياد كسمع عجب بيا وقال لي نعيفها يا رب لهدري فيها. في الليل بيتين يخملوا كل واحدة تخبي في صوالحها، parce que صباح يجوا ليا بكري. الليلة هذيك واحد الخوف حكمني، واحد الشعور، وحيده تبكي عليا، وجدتي مسكينه عينيها مشلفطين، وخالتي وين تشوفني تتخبى. قالت لي ما شبعناش منك. واللي خلعتني جدي في الليل عيط لي، جات لي جدتي قالت لي تكلمي له راه يحوس عليك. رحت لل chambre لقيته قاعد فوق البنك، رفت فوطو في يده. ال chambre هذيك فيها واحد الطاقة تحسي بواحد الشعور. قال لي روحي بنتي، ريحت قدامه، ناض وجبدت صور تاع ماما ويوري لي فيهم، شوفي يماك هادي. كي شفت الفوطو تاعها ارواحوا نتوما وسكتوني. بكيت الليلة هذيك بالشهقه، عينيا تفخوا، هو مسكين معنقني وقال لي انا نبغيك يا بنتي، دار جدك مفتوحة ليك، لا غبنوك ما تخزريش وراك وارجعي لينا. انا كان جات ليا ما نزوجكش، بصح راي خالك وهذا رايك، وربي هني بنيتي. يمسح على ظهري ويهدر ويبكي، غاضني. قلت له جدي ماما راك مسامحها؟ قال لي راني مسامحها يا بنتي دنيا واخره، مسامحها بنيتي هذيك العزيزة تاع الدار، انا لو كان ما نبغيهاش ما نزعفش منها. انا يا بنتي غاضتني اللي ماتت وما شفتهاش. تخلينا خالي نافع شافنا هكذاك عنقنا في زوج. واللي ما توقعتهاش يبكي معنا. زادت خالي الكبير تاني كان بايت حتى هو مسكين وبكيناه. انا نقولها وما نحشمش، خوالي كيما حنانتهم ما كانش. رجعت لشمبرتي لقيت وحيده قاعدة وتبكي وحدها مسكينه. رحت ليها قلت علاش تبكي وحيده؟ وقت ما حبيتي نجي ليك وروحي عندي. قالت لي سكتي عليا، صح انا لو كان نجي ليك الدار نريبها عليهم، surtout ساره هذيك راني خايفة عليك منها. قلت لها ما تخافيش حنونتي، نعرف واش ندير. خلاص ناديه العاقلة خليتها في حمام. من اليوم ناديه جديدة اللي تخلط فيا نعطيها طريحه، تعلمت منك. جات ليا خالتي مسكينه وبدات راكي كيما بنتي حنونتي، ما تحشميش، لا ما كيش عارفه كاش حاجة سقسيني نقولك. وحيده قالت لها لا تعرف كلش ما تخافيش عليها، ولا غلطت ولد الشويه صحح. خالتي ضحكت وباستني وراحت. وحيده قالت لي اسمعي ما تنسيش واش وصيتك، احفظي الميم تحفظك، حلي عينك تمدي لهم سرك، يسقسوك كيفاش كنتي عايشه انتي وصاحبتك وحدكم، وين كنتو ولا واش درتو، ما تهدريش. قال الحمد لله الحمد لله معايا خوالي وعمومي وسكتي. الصح ما تمديهش، ولا غلبوك في الهدرة عيط لزياد، كاش ما يديرولك ما تخبيش عليهم والله يغضوك، كلش بالحرف وصليهولو وخليها تشعل. عجوزتك ما نوصيكش عليها، ناس ملاح، دوشيلها كي تخرجي معاه، اشريلها طيبي روحي ليها، مديلها الروايح، العجاز يحبوا هذا الصوالح، وقولي لها راكي صغيرة وتباني اخت زياد ماشي يماه، اعرفي كيفاش تمشي معاهم. هي صح ناس ملاح وتحبك، بصح تحب وليدها اكثر. الاحترام واللبسه تاعك تكون نقية، بدلي كل يوم، انتي الله يبارك شاطرة، بصح دوك متزوجة ماشي كيما العازبه، وكل حاجة ردي البال عليها، حوايجك تنشريهم وعسيهم، كلش عينك عليه. واهم حاجة الرويجل ما تدوريش بيه، وين يكون هو انتي يخرجي، يخرج هو ادخلي انتي، يدخل هو خرجي انتي، فهمتيني؟ قلت لها ايه فهمت ما تخافيش. لا انا قالت لي نوصي فيك وخايفة عليك ما همش ساهلين. زياد باين تعفرشو، في النهار كوني مراة تاع دار، وفي الليل كوني رقاصه وشطاحه وقاء، ولفيها عليك مع الاول العبيها تحشمي منه، ومن بعد ايامات خرجي مهارتك الفراشيه معاه، فهمتي؟ قلت لها ايه فهمتك. قالت لي لو كان الحيط ينطق يقول لي فهمتك، باش نعرف راكي فهمتي. قلت لها خلاص ايه فهمت. قالت لي صحة واش تاني كاش ما نسيت؟ ايه هذه مهمة جدا، كوشي تحتها بالستيلو احمر. راجلك الله يبارك بخيره ولفيه خطره على خطره يجيب لك cadeau، يخرجك من الدار تمشي تشمي هوا، لا شافك ما تخرجيش وما تهدريش وما كش مكلفة يوالف. ولو كان كاش نهار تقولي له دير لي ديك الحاجة تجيه ثقيلة وديرها تال موالفك ما كيش متطلبه، فهمتيني؟ قلت لها ايه فهمت. صاونا تليفوني قالت لي روحي دوك راه يعيط تجري ليه، لا كاش ما قالك قولي له راني خايفة وراني حشمانه ولا بها ما تعرفي والو. رحت نجري روبونديت عليه، قال لي ها واش راكي مرتي كاش خوف ولا والو؟ قلت له ما على باليش واش راني نحس زياد، شعور مخلط فرحه وخوف. قال لي راني فاهمك عمري، حتى انا كيفك فرحان وما لقيت وين تا يا ربي. قلت له لا تسمي، قولي ما لقيت وين تا نرقد معاك نفهمك. قال لي لا نسمي باش تفهمي مليح. اسمعي الحنة هذيك لا درتيها. قلت له كامل العراس يديروها ماشي غير انا. قال لي نعيفها يا ربي وما نبغيش المراة اللي ديرها، لو كان ماشي شاعل عليك راه يقول راسي حتى تروح لهم باش تدخل عليك. قلت له زياد روح ترقد كثرت فيها. قال لي خلاص نضحك معاك برك. اسمعي ياك ما خلطتيش فيها؟ قلت له شكون هذه؟ قال لي تاعك اللي هي تاعي. قلت له لا. قال لي هكذا نبغيك اتهلاي في روحك وفيها حتى تجي عندي انا تهلا فيكم في زوج. قلت له زياد يعني لازم غدوه نديروا هذاك الشيء؟ قال لي واش من شيء؟ قلت له راك فهمني. قال لي شوفي يا هذاك الشيء ماشي غير لازم غدوه، لو كان ما نديروش الشيء اللي راكي تهدري عليه كاش ما يصرى فيا. قلت له خلاص فهمتك وراني نسمع فيك علاه تذبح. قال لي انت تقلقيني. المهم عمري روحي دوك ودعي دار جدك، هذه اخر ليلة تباتيها ثم. قلت له علاه اخر ليلة ما تخوفنيش ياك نجي نضيف. قال لي لا عمري هذاك الشيء ما نصبرش عليه معاك، هيا روحي اقراي قران ورقدي ما تخافيش. كوبيت عليه ورحت لقيت وحيده مازلت نايضه، فتحت لي يدها عنقتها، زادت جات خالتي وجداتي لينا ومرت خالي، حكينا شوي ورقدنا. الصباح فطنت عليهم ينوضوا فيا على 5 تاع الصباح. نوضي يجري يا ربي للحقتي، خفي نسمع في العياطة تاعهم. مليتي الكحلة وين راهي؟ خيماري وين راه؟ براء يبكي وحيدة تسكت فيه. خالتي تجري، مرت خالي تعيط لل coiffeuse، رانا جايين وجدي روحك. واحد الاجواء روعة. اول حاجة درتها دخلت للدوش، شللت خفيف وشربت قهوتي في غرضي وهما يغليو وانا مبردة قلبي. من بعد رحت غسلت اسناني ولبست ملايتي فوق البيجامة، ورحت انا ووحيدة مع بعض لل coiffeuse، ومرت خالي وخالتي والبنات الاخرين فاميلتنا راحوا لوحدة اخرى. دخلت ليها هي خدمت لي ليا وصاحبتها خدمت الوحيدة، دارت لي coiffe و maquillage chargé تاع عروسة. خليتها سوايع وهي تخدم فيا. حطت لي كاس jus وقالت لي اشربي وانسي كلش. كملت لنا، خزرت في المراية، قالت لي شوفي روحك واش رايك؟ قلت يعطيك الصحة والله روعة. وحيدة قرات لي المعوذتين وقالت لي راكي تهبلي نادية، اقري على روحك القرآن. كانت جابت معاها قرعة ما مرقية، شربت لي منها. شفتوا انا علاش نحبها مسكينة، تخمم فيا في كل صغيرة وكبيرة. جا خالي نافع يرجعنا، وحيدة تعيط للشوفور تاعنا، قالت لي راهو جا الشوفور. خرجنا من ثم بزغاريد تاع الحفافة وصحابتها direct لدار خالي، وجهه كحل وعينيه حمر ومقلق، راكم تعرفوا نهار العرس. وصلنا direct، دخلت تحت زغاريت بلا ما نكثر الهدرة، شوفوني كامل وعجبتهم. على 10 وصلني message من عند زياد، قال لي وصلنا عمري واجدة. شوفوا كنت قاعدة فوق واحد الكرسي وفرحانة ونضحك. أنا قريت ال message هذاك وأنا حشكم البول حكمني الخباط كلش ما فهمتش روحي. شوي وسمعنا la sonnette والبارود والبنات يطلوا من الطاقة، الدنيا رحلت الجوارين. هذاك النهار نخلعوه، عرس الشاوية معروفين ما شاء الله، والبارود حاضر بقوة. السما رجعت حمرا، البنات اللي تجري، اللي ولادها يبكيو، اللي تعيط راجلها وين راك، اللي تحوس بلاصة تركب، واللي تبكي قالوا لها ما تروحيش. كامل مشغولين وانا واقفة ونرجف. الطوموبيلات اللي جاو ما شاء الله matériel خشين غير انواع العيد. دخلوا نساء اللي جاو معاهم استقبلوهم. وهنا اللحظة الحاسمة، جات ليا جدتي تبكي وتسلم عليا. كانت لابسة حجابها وخمارها، تبكي وتمسح في عينيها بالخمار تاعها. جات خالتي ثاني تبكي. انا هنا كنت courage، بصح غير طاحت عيني في عين وحيدة وشفتها معنقة وليدها وتبكي هكذاك، خلاص فشلت عليها مسكينة. ال courage اللي كان عندي راح لي، عنقتها ونبكي وهي أكثر مني. سلمت عليا مسكينة وجبدت روحها طرف. دخلت عزيزة مروة وبثينة، جبدت البرنوس تاع الحاج الكبير راجلها، يعني جد زياد. عزيزة مرت جد زياد ماشي مرت باباه، ركزولي. دارتولي وبعدت. هنا دخل السبع تاعي، خزرت فيه هذيك ال costume ال noir والنواظر والساعة والحطة. اليوم خلعني قرعة الماء وقيل نساها. البنات كيفاش كان محفف، الناس يخزروه وانا نكحل فيه direct. القلوبة يخرجوا من عيني. جا عندي سلم عليا وبسني من راسي وشدني باش يخرجني. الزغاريت هنا قلعوا كامل، الدار رعدت. خرجت معاهم من بعد لقيت جدي، وهنا جاتني لحظة إدراك. تفكرت جدي الله يرحمه واش كان يقول لي، نخرجك من داري عروسة تحت جناحي. دموعي وحدهم هبطوا، أصلا كنت شادة روحي سيف. جدي دار يده وخالي نافع وخالي الكبير في زوج داروا يديهم. خرجت تحت جناحهم في 3. سلمت عليهم، جدي باسني ووصى زياد عليا. وخالي نافع كي وصلت نسلم عليه ما حبش يطلقني، معنقني ومزير عليا، شادني مسكين ويرجف، حتى انا كنت اكثر منه. جبد روحه وقال لي دار باباك مفتوحة ليك، هذه ماشي دار جدك وخوالك، لا لا انا راني كيما باباك، نهار ضيق بيك رفدي تليفون قولي الو تلقيني عندك. هذه الهضرة هدرها غير بالعقل. ومن بعد راح لزياد كيف كيف يوصي فيها عليا. الحمد لله حسيت عندي الكتاف. نسيم ولد عمي حضر عرسي، بصح جداتي ما حضرتش، كانت مريضه. شدني زياد من يدي وداني تحت جناحه، جاب قرصت انا وياه. انا قريب تغشيت من الخلعة. شدني وركب في الطوموبيل معاه وحدنا في الطريق. داروا لنا واحد ال cortège يهبل يهبل، غير قلعنا خزر فيا. عندك الحق، انا كون جيت في بلاصتك نبكي. قلت له زياد اضحك، قال لي نضحك مع مرتي راكي تهبلي عمري. قعد يهدر وحده وانا ساكته. ومن بعد قال لي خلاص رقدي الطريقة بعيدة، ما شفتش كامل على الطريق كيفاش. كي قريب نوصلو نوضني مع الاول، خزرت هكذا تفكرت روحي. بدا يضحك وقال لي ان شاء الله برك ما ترقدليش في الليل. قرا قدام la salle اللي كان دار فيها في ولايتهم. انا الرعده حكمتني، نزل هو الاول وجا فتح عليا، نزلت دايرني تحت جناحه ونسمع فيه غير يضحك. ومن بعد قال في وذني راني نحوس غير على خالك نافع نغزله كي يشوفني شادك ومزير عليك ما يعجبوش الحال. اداني للباب، استقبلتنا يماه بالتمر والحليب وفرحانه بيا. واحد النور خرج في وجهها. زياد خرج وانا دخلت للشمبره اللي بدلوا فيها، جات ليا وحيده وخالتي ومرت خالي، وبديت التصديره مع الاول. خرجت بالكراكو والحايك وخيط الروح، داروا لي العاصمي، اشطحت، كملت تصديرتي، لبست كلش، القفطان، البلوزة، الشاوي نتاعي. حلوا فامهم كي شافوها، خرجتها لي تحفة وجاتني sur taille مع انا معمراه، تحفتني، اشطحت لالا برد قلبي في الشطيح، ومعايا وحيده اللي واقفة عليا وعلى دوزاني مسكينه، وليدها خلته عند خالتي ووقفت معايا. جابونا تعشينا ولبست la robe. دخل زياد ليا هنا كي شافني عينيه طرطقهم فيا مخلوع، الصق فيا يبوس ويعاود في راسي قدام يماه. تصورنا ودرنا هذوك الطقوس وشطحنا ولبسني الخاتم، ودارولنا اغنية تاع عبالي حبيبي اليسا، اغنية خلاف، وداروا الشاوي. زياد عجبني هنا ناض قلع هو والياس، وزاد دخل حتى ايمن اللي كانت بثينه لاصقه فيه. شطح زياد وايمن والياس وخو زياد الصغير منصف، يكون قد ايمن في l'âge هذا، ما حكيتش عليه بزاف، جاي من هذاك الجوغ الشباب بزاف وحطه بوبون. شطح معاهم كمل، جالي قال لي نروحو، هذاك هو. ايا خرجني من يدي وخالتي جابت لي فاليز تاعي، اداني direct للدار، ما حبش نروح l'hôtel، قال لي ليلتنا نجوزوها في دارنا طيح البركة. طريق كامل وانا نرجف، داروا لنا cortège وكامل جاو للدار يباتوا، حتى وحيده وخالتي يباتوا معايا. غير وصلنا نزلت، شدني من يدي قرات الطوموبيل تاع شيخي وعجوزتي ورانا، وتجي عجوزتي تجري، اصبروا حنونتي اصبروا. سلمت عليا زوج من ومن وعنقتني وقالت لي ما تخافيش بنتي، ضحكتني قالت لي روحي راني عساتك وراني وراك. زياد قالها لا تعسيها انا راح ناكلها يما راني مع عروستي. قالت له اسكت انت وسعف الطفلة، خوالها رايحين ويوصوا عليها. دارني تحت جناحه ودخلنا لدارنا تاع الخطرة اللي فاتت، كانت تهبل، زاد فيها بزاف صوالح ما شاء الله. direct مشاني لل chambre ونحالي le voile تاع la robe blanche. حبسوا وين صادمين ودخلنا مع الراجل ومرته. المهم يا غوالي خلاص الجزء تاعنا لنهار اليوم، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner partage و commentaire. واش هذا راه بزاف ناقص التفاعل مع القصة، ماهوش عاجبني الحال.